غنغطاو بالتراب. قلت لك الصباح كنت طالع منا نخدم، نخدم انا في اتصالات الجزائر. قلت لكم بعد الطفل لهنايا طاح هنا، انا غير قاريت عاودت لاخر ال deuxième وهي troisième، عاود قاست روحها من الفوق لهنايا صايب في ثلاثة لهنا. ومن بعد جاو الحماية المدنية يسترعوا، هما رفدوهم الحماية المدنية، هما اللي قاموا بالعمل تاعهم. بصح الاول قاس طفل صغير هو اللي طاح لي على التروطوار الاول، ومن بعد ال deuxième اللي هيكا الطفل هيك ال deuxième زاد طاح لي هيكا لهنا في الوسط، وهي زعبطت كي طاحت لهنايا، طاحت لهنايا راحت ليك. ومن بعد سالوا الحماية المدنية داروا بالعمل تاعهم. Cinquième étage. C'était pour les pompiers. Ok.